سبحان الله، كنا نخاف من بلدنا ومن تشجيع بلدنا، صرنا نخاف على بلدنا. الله حيهم هذول نسور قاسيون، هذول هم. هذاك منتخب البراميل كنت اقول لكم عليه مستحيل نشجعه، هذا نشجعه، هذا المنتخب، هذا المنتخب الوطني، هذا منتخب سوريا الوطني. عاشت سوريا حرة دائما وابدا، عاشت. هاي سوريا، هاي سوريا نحبها. هذه مبروك للمنتخب السوري، مبروك على نسور قرطاج. نسور قرطاج اليوم خالص، اليوم برا ان شاء الله. ان شاء الله المباراة الجاية مع اهلنا، مباراتنا قطر ان شاء الله، والتأهل للدور الثاني. هذا جول، هذا جول خريبين. الله حيك، يلا حيك. قلت لكم هذا التشجيع، هذا التشجيع هنا بالقلب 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 بالقلب. عاشت سوريا، عاش المنتخب السوري. هذا نشجعه، هذا نشجعه، هذا نفديه، وهذا نروح معاه وراه وين ما نريد. هذا نروح معاه، هذا مو هذاك المنتخب، هذاك البراميل اللي قلت لكم كانوا يهدون القابهم كله لثيادته. هاي الالقاب هنا ناخذ بجداره. شيل اقول لك.